وتبدأ أحداث مسلسلنا مع بطلتنا ليزا يلي بتقضي ليلة بالغلط مع أخو حبيبها، والصدفة في اليوم يلي بعده لما بتستيقظ وتشوفه فبتكتشف المصيبة الكبيرة يلي عملتها وبتكون كتير ندمانة، على عكسه هو يلي كان مبسوط وحكى لها إنه من اليوم وطالع راح تصير حبيبته ومستحيل إنه يسلمها لأخوه مهما كان. يحكي لها إنه بيعرف كيف علاقتها مع أخوه، هو ما لمسها أبدا لمدة 3 سنين بس ضل حابسها في هذا القصر. حكت له ليزا حتى لو ما لمسني على الأقل هو بيعاملني بطريقة منيحة، ما استغلني مثلك. فهو رد عليها انت ما بتعرفي أي إشي، حياتك كلها استغلال تحت إيده، مخبي عنك سر كتير كبير. وحكى لها إنه هي بتشبه حبيبته يلي ماتت، عندها نفس العيون، لهيك هو حبسها في هالقصر مو من شانها أبدا، من شان ما يخسر حب حياته. وبنرجع بذكريات ليزا قبل 3 سنين، كانت عم تشتغل في مطعم، كانت تحت إدارة شخص ما بيرحم أبدا وعليها ديون كتير كبيرة. فجأة بتلتقي مع أخو جو يلي بيوقع في حب عيونها من أول نظرة، فدفع كل تكاليف ديونها، أخذها على قصره وخبرها إنه من اليوم وطالع راح تعيش هون، بس في عنده شرط وهي إنها ما تخالف أوامره أبدا ولا يكون عندها حبيب، وكمان لازم تتعلم على العزف على البيانو والكمان. من هذاك اليوم عاشت ليزا في هذا القصر محبوسة، قصر كتير حلو بس هو قفص بالنسبة لها. بيحكي لها جو إنه هو على عكس أخوه وقع في حبها عن جد من نظرة أولى وبده يتملكها، وطلب منها إنها تنفصل عن أخوه، بس ليزا لأنها كانت تشعر بالامتنان لأخوه جو رفضت هذا. قلت له مستحيل إني أتخلى عن أخوك، هو ساعدني في أصعب أيام حياتي. يتعصب جو كتير، بيمسك فيها وبيحكي لها مستحيل أتركك تروحي، مستحيل تقيمي علاقة مع أخي، من اليوم وطالع أنت لإلي لحالي. صارت تبعده عنها وبتحكي له يا مجنون أنا بكون خطيبة أخوك ورح نتزوج، بس هو كان رافض هاي الفكرة. حكى لها بما أنه هي ما بتقيم علاقة مع أخوه عليها إنها تهرب معه، فهي تعصبت كتير وعطته كف. في نفس الوقت بيجي أخو جو كان عم بيدق عليهم الغرفة، حكى لها ماشي ما بدك تنفصلي عنه بإرادتك أنا رح خليكم تنفصلوا، وكان رح يفتح الباب بس ليزا مسكت في إيده وحكت له بترجاك ما تعمل هيك. بعدها بيطلب من أخوه يدخل وفي نفس الوقت بيحتضن ليزا فأخوه ما يشوفها. هيك بنشوف إنه الأخين كانوا جالسين مع بعض، فأخو جو بيسأل جو ليش رجعت بعد هاي السنين، أنت كنت في الخارج وعايش حياتك. فخبروا جو إنه ما رجع كرمال المصاري ولا حتى الإرث، وهو رجع عشان يغير اسم العائلة، ما بده ينضم لعائلة أبوه. طلب مساعدة من أخوه، فأخوه فرح كتير لأنه إذا جو غير اسمه فهو ما رح يورث أي فلس وكل الممتلكات رح تكون باسمه. بعدها أخوه حكى له ما تقلق أنا رح حاول إني أقنع عبيد. وبنشوف إنه جو كان عنده خطة ثانية وبيكره أخوه كتير كأنه رجع عشان ينتقم من كل العيلة. بعدها بنشوف إنه وصلت رسالة لعند ليزا من جو يلي كان فيها صورة في الليلة يلي قضوها مع بعض، فكانت كتير خايفة. نزلت لعنده وحكت له إنه هو شخص كتير شرير، ليش صورها هم ناموا بالغلط. فحكى لها إذا ما تركت أخوه فهو رح يرسل له الصور وهيك رح ينفصلوا. فتعصبت عليه كتير، مسحت الصور بس هو حكى لها إنه في عنده نسخ احتياطية. حكت له مستحيل كون معك رغم عني، انسى هذا الموضوع وأصلا أنت مجنون، روح على مصحة تعالج، حب أخوك كتير وما رح أتركه أبدا. هو حكى لها أنت ما عم تتقبلي أبدا إنك مانك البنت اللي بيحبها أخي، أنت مجرد شبيهة لإلها بس. هي تعصبت عليه، بعدين مسكها وكان بده يبوسها فهي بعدته وطلعت بسرعة. اليوم يلي بعده بنشوف إنها قررت إنها تخبر أخو جو الحقيقة، إنها قضت ليلة بالغلط مع أخوه، فهي كانت عم تعزف له وهو كان عم بيتذكر حبيبته السابقة. هون شافت في عيونه إنه عن جد كلام جو صحيح، هو بيحب حبيبته لأنها بتشبهها، جابها لهالقصر. اقترب منها وحكى لها إنه وزنها زاد، لازم يكون وزنها 40، وخبرها إنه لازم تتبع حمية قاسية. وبنعرف إنه وزن حبيبته كان 40، كان بده يخلي ليزا تكون نسخة طبقة الأصل عنها. بعدين جلسوا عشان يتغدوا سوا وبنشوف إنه غدا ليزا بس سلطة.
حكت له شو لو خانك أقرب شخص لإلك، ملامح وشه تغيرت كتير وحكى لها أنتِ خنتيني، فليزا خافت كتير وحكت له لأ. بعدين تجيها رسالة من جو يلي بيخبرها إنه اشتاق لإلها كتير، فهي بتخاف وتطلع على الحمام وترد عليه، بيحكي لها أنتِ عم تتغدي معه، أنا عم بغار، فبتحكي له أكيد بتغدى معه لأنه بيكون خطيبي. فأول ما طلعت انصدمت لما شافت جو، بعدها صار يتقرب منها وأخوه ما شافه. بعدين حكى لليزا ما بدك تكوني حبيبتي، حكت له لا انت ما بتشبهه ابدا، انت مستفز، اما اخوك فهو طيب ولطيف. حكى لها طيب انت ما بتعرفي ابدا عن شخصيته الحقيقية، تعالي معي ورح تعرفي الحقيقة. فكانت خايفة كتير لأنه السيارة يلي راحوا فيها كانت مكشوفة، وأول ما وصلوا انصدمت لما شافت الشاب يلي اعترف لها بمشاعره مربوط ومضروب. صار يترجاها انه ما تخبر اخو جو، وعرفت انه هو يلي عمل فيه هيك، فخبرت حالها مستحيل اني احكي له الحقيقة، هذا هدني بس ورود وصار فيه هيك، وانا يلي نمت مع اخوه من ورا ظهره اكيد رح يتخلص مني. فكانت خايفة كتير منه مرعوبة. بعد هيك اول ما بتوصل بيجيها اخو جو وبيطلب منها انها تحضر حالها بكرة لانها رح تروح معه على مزاد كتير كبير، فبتوافق وهي خايفة. واول ما بيوصلوا بيعرضوا عقد يلي بيكون نادر بس سعره غالي كتير، فلما شافها انها انعجبت فيه كتير قرر انه يشتريه لإلها مهما كلفه الثمن. بس بنشوف انه في شخص تاني كان كل ما عم بيزيد في السعر كان عم بيضاعفه حتى وصل لمبلغ كتير كبير، اخو جو ما قدر انه يدفعه، وبنعرف انه الشخص اللي دفع هالمبلغ بيكون هو جو نفسه. حط اخوه في موقف كتير مخجل لما الكل صاروا بيحكوا انه اغنى شاب في البلد ما قدر انه يفوز بهاي الصفقة، فاخوه كان متعصب كتير. بنشوف انه خبر ليزا انها تضل هون شوي ورح يرجع، حكت له ليزا ماشي. بعدين وهي جاية من الحمام بالصدفة سمعت صوت أخ جو يلي كان عم بيحكي مع أصدقائه. سألوا صديقه إذا كان ناوي عن جد يتزوج ليزا، هاي البنت يلي ضل حابسها عنده. فأخو جو صار يحكي عنها بطريقة سيئة وحكى له إنه هاي البنت بتكون مثل العصفور بس هو حبسها في قفصه ومستحيل إنه يتزوج بنت مثلها. هاي الكلمات كانت صدمة كتير كبيرة لعليزا، فصديقه صار بيحكي إنه إذا تركها في يوم من الأيام فلازم إنه يعطيه إياها لأنه انعجب فيها كتير بده يتسلى معها شوي. فأخو جو حكاله ماشي. هون ليزا عرفت إنه جو كل الكلام يلي حكاها عن أخوه كان صحيح، هو ما بيحبها أبدا، هو عم بيستغلها بس لأنها تشبه خطيبته المتوفية. قلبها انكسر وكانت عم تبكي. فجأة بيجي جو يلي بيمسح دمعتها ويخبرها ما بدي اشوف بنتي ابدا عم تبكي. بعدها بيدخل على القاعة يمسك الرجال وبيضربه، اخوه بيتعصب كتير عليه وبيحكي له انت شو عم تعمل، رح خبر ابويا. فبيخبره جو ماشي انت احكي له كل اشي وانا بحكي له الشي اللي بعرفه عنك. هون أخوه ما قدر يعمل أي إشي لجو. بعد هيك جو طلع مسك إيد ليزا أخدها معه على السيارة. ليزا لأول مرة بتحس إنه عن جد في شخص بيحبها وبيعتني فيها، بتحكي لحالها إنه جو مختلف كتير عن أخوه، ما عنده أي تصنع، شخصيته هي الشخصية الحقيقية يلي بيظهرها للناس، على عكس أخوه يلي بيبان طيب بس في الحقيقة هو شرير كتير. كانت ليزا عم بتعالج ايد جو، بعدها جو حكالها شو قررتي، بدك تستمري معه او رح تنفصلي عنه. فحكيت له ليزا الانفصال عنه ما بهاي السهولة. بعد هيك مسكها لعنده وبنشوف انه اخوه كان عم بيدور عليهم وبالصدفة شاف سيارة جو، فكان منصدم جوجو عم بيعمل هون. خافت ليزا لما جو فتح النافذة لأخوه. بعدها حكاله إنه هو مع حبيبته. أخوه تعصب كتير وحكاله إنه راح يحط سمعة العائلة في الأرض بسبب تصرفاته الغبية، هذا المكان عام كيف يجيب حبيبته لهون. فحكاله جو إنه تصرفاته منها متهورة أبدا وهي بتكون حبيبته راح يتزوج فيها ومو ناوي يستغلها أبدا. أخوها عارف إنه عم بيلمح على إشي، بعدها تركه وراح. ليزا كانت متعصبة من جو لأنه كان رح يفضحها قبل شوي، عدت توقف وحكت له إنها ما بدها تشوفه أبدا، بس هو مسكها لعنده وحكالها ما فيه تهرب منه. حكي لها جو على الأقل ساعديني عشان أضمد جرحي، أنا انصبت وأنا عم دافع عنك. فبتقرر إنها تساعده وبتتذكر ذكريات طفولتها لما كانت بنت مشردة، فكانت بتنجرح بس ما حدا كان عم بيعرف
يعالجها. بعد هيك خبرها إنه عن جد لازم تنفصل عن أخوه، فحكت له إنه هذا الإشي ما بيخصه أبدا. حكى لها جو التصرف الأنسب إنك تتزوجيني وتصيري زوجة أخوه، وهيك رح تنتقمي منه عن الاستغلال وثلاث سنوات اللي مضت. فحكت له ليزا إنها ما بتتصرف بهاي الطريقة، فحكى لها قبل ما تطلعي لا تنسي بكرة تشوفي الأخبار، وخبر حاله هلأ رح أرد لكم الصاعد. اليوم يلي بعده بيجي اتصال لليزا من مساعد أخو جو، بيحكي لها إنه اليوم لازم تروح على بروفا لأنه بعد غد رح تقام حفلة كتير كبيرة وهي يلي رح تعزف فيها. وأول ما بتوصل بتسلم على الكل وبتحكي لهم أرجوكم اعتنوا فيني، بس أنا ما بعرف أعزف غير أغنية واحدة. فبتصير واحدة تتنمر عليها وتحكي لها ما بتعرفي تعزفي، ومع هيك انتي أبي أكبر أوركسترا. هذا الشي يرجع للشاب الغني يلي انتي مرتبطة فيه. بعدها بيصيروا يضحكوا عليها وبتحكي لها انتي اصلا بديلة لحبيبته الميتة. بتنصدم ليزا لانه كل الناس بتعرف بها الاشي غيرها هي. بعدها بتقترب من الفتاة اللي كانت عم بتهينها وتحكي لها انك ما قدرتي انك توصلي له وعم بتحاولي انك تهينيني قدام الكل. للاسف هو ما رح يطلع على بنت مثلك. تخلي كل الناس عم بيضحكوا عليها. البنت بتتعصب وبتحكي لها على الأقل أنا ما رح أعزف في حفلة خطوبة الشخص اللي بحبه. بتنصدم ليزا وبتحكي لها عن شو عم تحكي. بتحكي لها إنه حبيبها بكرة رح يتزوج بنت تانية ورح يخطب أغنى بنت في المدينة. ليزا من صدمتها ما كانت مصدقة الشي اللي عم تسمعه. رحت وهي معصبة لعند المساعد وخبرته إنها بدها تلتقي مع أخوه، فحكى لها إنه هو مشغول. فحكت له احجز لي موعد بكرة، فحكى لها بكرة كمان مشغول. فحكت له شو فرد من عائلته مات لهيك هو مشغول طول هالأسبوع. بعدها انصدم، خبر حاله أول مرة يشوفها معصبة لهي الدرجة. بعد هيك بتتذكر كلام جو لما حكى لها بكرة إنها تسمع الأخبار. بنروح لعند جو يلي بيكون اليوم يوم خطوبة أخوه، فما كان مركز أبدا، كان عم يلعب مع الكل كانوا عم بيحكوا. لما عم بيسألوه كان مو مركز معهم كأنه هذا الإشي ما بيهمه. فبعدها دخلت زوجة أبوه وحكت لهم ما تاخدوا برأيه، هو مسكين ما بيحب أبدا الاختلاط. فتعصب كتير وحكى لهم أنه لازم يحمدوا الله لأنه جدهم قبل ما يتوفى خلاها تتزوج من ابنه، وكمان جعل ابنها يكون هو وريث عائلتهم. فالأب تعصب كتير وحكى له يعني هذا هو المكان المناسب عشان تحكي عن أمور العيلة. فجو حكى لهم أنه هو ما حكى أي إشي ولا بلش، هي اللي صارت تحكي عن أمه. تعصب كتير لأنه زوجة أبوه حكت لهم أنه هو تربى بدون أم لهيك ما بيعرف الأصول. هون بنعرف الحقيقة إنه جو رجع عشان ينتقم من أبوه وزوجة أبوه وابنهم لأنهم هم السبب في موت أمه. هيك ليزا بتتصل بجو وبتطلب مساعدته وبتحكي له إنه لازم يساعدها عشان تنتقم من أخوه. فبيحكي لها إنه ما رح يساعدها بدون مقابل. فبتحكي له إنها رح تفكر في موضوع إنها ترتبط فيه. فبيحكي لها ماشي. وبنشوف إنه جو دخل عليهم. زوجة أبوه خبرته إنه لازم يلتقطوا صورة عائلية، فهو حكى لهم ليش لحتى يلتقط صورة عائلية معهم أمه مانها هون. فأبوه تعصب كتير وحكى له إنه هذا ما الوقت المناسب عشان يحكي مثل هيك كلام. بس بعدها خبرهم إنه عم بيمزح وراح لعند أبوه وحكى له أبي العزيز بدي تعطيني مبلغ من المصاري. أبوه حكى له روح لجدك هو مليونير أكيد رح يعطي لك أي مبلغ بدك إياه. فحكى له إنه هو طلب كتير مبالغ من جده ما بده يروح لعنده للمرة الخامسة. فحكى له أبوه شو رح تعمل في المصاري. فحكى له جو إنه هلأ صارت عنده حبيبة ولازم يصرف عليها. حكى لأبوه إنه إذا تزوجها فإنه ابنهم الأول رح يسميها على اسمه. فأبوه انبسط كتير وخبره كم المبلغ يلي بدك إياه. انصدم لما حكى له جو عن المبلغ. بنشوف إنه أخو جو كان متعصب كتير لأنه جو عم بياخذ مصاري بدون ما يشتغل أو يبذل أي مجهود. بعد هيك أبوه حكى له إنه رح يعطيه المبلغ بس بشرط إنه يرجع يشتغل بنفس الشركة. فحكى له جو ليش لحتى أجي أخويا الأكبر قايم بالواجب وأكثر هو المدير التنفيذي. فأبوه حكى له اليوم ولا بكرة رح تجي على الشغل عشان تديرها أنت كمان وريث للعيلة. وبنشوف إنه الكلام ما عجب أخوه أبدا اللي كان ناوي إنه يستولي على كل الممتلكات أبوه. بعد هيك بنشوف إنه جو في اليوم يلي بعده راح عشان يلتقي بليزا وحكى لها إنه هو رح يساعدها بس في المقابل إنها ترتبط فيه، فهي وافقت. بعد هيك أعطاها معلومات عن حبيبة أخوه السابقة وانصدمت لما عرفت إنها منها غنية أبدا، بالعكس هي
وهي من عيلة فقيرة وسبب موتها مجهول. فحكى لها جو إنه هو في عنده رواية أخرى إذا كان بدها تسمعها فلازم تجلس بجانبه. وحكى لها إنه أخوه لما كان في المدرسة الثانوية وقع في حبها من أول نظرة، بعد هيك صار يطاردها وأرغمها إنها ترتبط فيه. بعد ما صارت حامل منه أمه عرفت بالموضوع، راحت لعندها هي وجو وطلبت منها إنها تنقلع من حياة ابنها، ما بدها إياها ولا الطفل كمان. البنت ما تحملت وماتت. ليزا انصدمت من كمية القسوة يلي في قلب أخو جو، وحكيت لحالها لهيك خلاني طول 3 سنين أني يكون نسخة طبق الأصل عنها عشان ما يحس بتأنيب الضمير. فخبرها جو أنه أخوه عمل أشياء مرعبة أكثر من هيك. شوف إنه ليزا تأثرت كتير بقصة هاي البنت وقررت إنها تنتقم منه بس لإلها لأنه ضيع لها 3 سنين من حياتها، وكمان كرمال هاي البنت يلي ماتت بدون أي سبب. بعد هيك اتصل فيها المساعد وحكى لها إنه البروفا رح تقام بعد 3 أيام، فقررت إنها تروح لهناك وصارت تعزف بنفس الطريقة يلي كانت تعزف فيها حبيبته الميتة. ما خلصت تعزف بنشوف انه اندمج كتير وراح لعندها عطاها الورد وحكى لها انه عزفها كان كتير حلو. بعدها ذكر حبيبته السابقة، فحكى لها انه من اليوم وطالع رح تجي عشان تعيش معه في نفس القصر يلي هو رح يسكن فيه. بعدها هي ما انبسطت وحكى لها ليش ما فرحتي، وهي صارت تتمثل وحكت له لا بالعكس انا مبسوطه كتير واحتضنته. وبنشوف انه جو كان مبسوط لانه ليزا كانت عم بتمثل بطريقه ممتازه. بعدها اقترب منها عشان يبوسها وهي كانت مصدومه كتير كيف بدها تهرب منه، بس لحسن الحظ دخلت خطيبته وصارت تصرخ وحكت له نحن خطبنا من يومين وهلا عم بتخوني مع هاي البنت. ليزا كانت بتعرف انه هاي البنت بتكون خطيبته بس كانت عم بتمثل. مسكت ايده وحكت له مين بتكون هاي البنت، حكت لها البنت انها بتكون خطيبته وراح يتزوجوا عن قريب. فليزا صارت تمثل انها تحبه وراح تروح من حياته، بس هو مسك ايدها وحكى لها انه مستحيل يتخلى عنها لانه بيحبها كتير، وحكى لها انه زواجه من هالبنت مجرد صفقة بس. البنت انصدمت كتير وحكت له انها راح تفسخ الخطوبة اذا ما بعد عن هاي البنت. فهو حكى لها انه ما تنسى انه هاي شراكة بين العيلتين، واذا الخطوبة انفسخت فشركتها راح تخسر مثل عائلته. صارت مشكلة كتير كبيرة وبنشوف انه جو كان مبسوط كتير لانه ليزا كانت عم بتساعده في خطة انتقامه. قال ليزا انه لازم تساعده عشان يتزوج من هالبنت ويربح كتير مصاري. ليزا تعصبت عليه وحكت له انا ما بدي يكون عشيقة لإلك، اذا ما كان بدك تتزوجني فخلينا ننفصل. فراحت وتركته وكان يبدو عليها الحزن. بعدها بنشوف انه هو كان بده يلتقي بأبوه ويحكي له انه ما بده يستمر بهاي الخطوبة. ليزا اول ما وصلت على القصر صارت مبسوطة وعم ترقص لأنها عم بتدمر حياته ببطء. هيك بنشوف انه المساعد اتصل فيه وحكى له انه الآليسة ليزا طول الطريق عم تبكي، فهو كان متأكد انه ليزا ما فيها تنفصل عنه. فراح لعند خطيبته وصار يحتضنها وخبرها انه هو بيحبها كتير، هي البنت الوحيدة يلي بده يتزوجها. اما عن ليزا فهي مجرد نزوة رح ينساها مع الوقت. لعند ليزا يلي ما كانت مصدقة انها اخيرا خلصت من اخو جو، خبرت حالها اخيرا رح كون حرة. اول ما دخلت لبيتها انصدمت انه البيت متغير، فكانت تعتقد انه في حرامي دخل لبيتها. فمسكت الممسحة وكان بدها تضربه، والصدمة انه طلع جو حكى لها انه اجا عشان يحتفل معها لانه اخيرا انفصلت عن اخوه. بنشوف انه اجا عشان يحتفل معها وكان جايب لها دب كتير حلو. انصدمت ليزا اول ما شافته لانه نفس الدب يلي كان بدها تشتريه لما كانت طفلة. فحكت له كيف عرفت بهالموضوع، حكى لها أنا بعرف كل إشي عن حياتك. فليزا خبرت حالها إنه أكيد هو توقع بالصدفة. بس فجأة بدق عليهم أخوه الباب وكان بده يجي عشان يعتذر من بطلتنا، بس ليزا انصدمت وطلبت من جو إنه يتخبى بسرعة، ما بده أخوه إنه يشوفه وتصير مشكلة كتير كبيرة. بعدها جو حكى لها إنه ما بده يختبئ من أخوه، رح يروح لعنده ويحكي له كل إشي. بس ليزا حكت له إنه هذا ما إنه الوقت المناسب. هيك بنشوف إنه أخوه دخل لعند ليزا وصار يترجاها إنه تسامحه، بس ليزا خبرته إنه خلص بدها تنفصل عنه لأنه ما بدها تكون الطرف الثالث. فهو حكى لها إنه رح ينفصل عن هذيك البنت وكان عم بيكذب عليها، بس ليزا كانت مصرة. بعد هيك حس إنه في تصرف غريب بالغرفة، فحكى لها أنت تغيرتي كتير. فليزا كانت عم بتحاول إنه تكرهه في حالها وحكت له إنها ما بدها تعزف البيانو من اليوم وطالع. فحكى لها ماشي واحتضنها، بس بعدين ليزا بعدته عنها، فصار يشك إنها مرتبطة بشخص ثاني. فصار يدور بكل الغرفة لعل وعسى يجد رجل، وحكى لها إذا وجدت رجل أكيد رح تعرفي شو رح أعمل فيكم.
ليزا كانت خايفة كتير من إنه أخو جو يشوف جو بالغرفة، بس هو دور في كل الغرفة وما وجده. فليزا تعصبت عليه وحاولت إنها تطرده من البيت، بس هو حكى لها إنه هي ما راح تجد أي شخص يعاملها بنفس الطريقة، راح تصير مشردة مثل ما كانت من قبل. لأنه هو كان متمسك بيها كتير وما بده يبعد عنها، قررت إنها تهدده إنها راح تموت ولا راح تظل معه. فبعدها ركضت بسرعة فاصطدمت بجو يلي انصدم أول ما شاف حالتها الكارثية. كان متعصب وبده يدخل عشان يتشاجر مع أخوه، بس هي فقدت الوعي. حملها لعند بيته. أول ما استيقظت وجدت إنه جو كان عم بيعتني فيها طول الليل وكان خايف عليها كتير. بعدها بنشوف إنه جو قرر إنه يخبرها الحقيقة وكيف ماتت أمه وكيف إنه رجع عشان ينتقم. فهي خبرته إنها راح تساعده، بس بنفس الوقت كان خافي عنها سر كتير كبير. وبنكتشف إنه جو بيعرف مين بتكون عائلتها الحقيقية، بس قرر إنه يخبرها في الوقت المناسب عشان ما يورطها في مشاكل مع أخوه، لأنه أخوه ما بيرحم أبدا لو عرف مين بتكون هي هاي البنت. وعدها إنه إذا ظلت معه راح تعيش حياة سعيدة وراح تكون حياتها كلها بعيدا عن مشاكل أخوه واستغلاله لإلها.